Hello, good morning, grade 6. Welcome in Sri Private School. Now we will complete our lesson. النهارده هنكمل lesson number 2 في unit 1 اللي هو بيتكلم عن ال law of levers. طيب احنا المرة اللي فاتت اخدنا اللو بتاعنا بتاع الليفرز. قلنا ان ال law of levers equal effort force times its arm اللي هي الفورس effort arm equal resistance force times resistance arm. طيب النهارده بقى هنعرف ايه هي البروبلم اللي ممكن تجيلي على اللو دي او الاكزامبل اللي ممكن تجيلي عليها. النهارده هنعمل بروبلم لما كل الافكار تقريبا اللي بتيجي على الجزئيه بتاعه اللو اوف ليفرز دي من التيبل اللي احنا شايفينه هنا مدينا الفاليو بتاعه الافورت فورس والفورس ارم والريزيستنس فورس والريزيستنس ارم. مدينا الفاليو بتاعه 3 فاليو منهم وعايزين نمبر 4. فاول حاجه هنا مديني الفاليو بتاعه الافورت فورس ايكوال 2 والفاليو بتاعه الفورس ارم ب 5 والريزيستنس فورس ب 1 وعايزين الريزيستنس ارم اللي هي نمبر A. هنقول له الانسر بتاعنا by applying the law of levers that state effort force times its arm equal resistance force times its arm. واهم حاجه عندنا قلنا ان احنا نكتب اللو في البروبلم. هنبدا ان احنا نكتب اللو ونكتب كل حاجه الفاليو بتاعتها. الافورت فورس هو مديهالنا ب 2 times its arm الارم الفورس ارم equal 5 equal resistance force عندي ب 1 times letter A اللي احنا عايزينها resistance arm. فهنا احنا عايزين resistance arm يبقى هنعمل divided على اللي جنبها اللي هي نمبر 1 هيبقى resistance arm equal 2 times 5 divided 1 equal 10. طيب احنا قلنا ان الريزيستنس ارم والفورس ارم دي عباره عن distance فهتبقى اليونت بتاعتها اما بالمتر او بالسنتيمتر. فهنا عندنا اليونت بتاعتها هتكون بالسنتيمتر. وقلنا برضو ان الافورت فورس والريزيستنس فورس دي فورس فهتكون اليونت بتاعتها بنيوتن. يبقى احنا دلوقتي عارفين ان احنا لو هنجيب الافورت فورس او الريزيستنس فورس هيبقى اليونت بتاعتها بالنيوتن. اما الفورس ارم والريزيستنس ارم دي ديستانس فهتكون اليونت بتاعتها اما بالسنتيمتر اور متر. يبقى احنا اول حاجه من اللو بتاعنا جبنا الفاليو بتاعه الريزيستنس ارم وما كانش فيها اي مشكله. هو مجرد احنا نكتب اللو بتاعنا وهنطلع الفاليو بتاعتنا. طيب تاني حاجه تعالوا نشوف نمبر 2. بيقول لي هنا مدينا الفاليو بتاعه الافورت فورس 3 الفورس ارم 10 الريزيستنس فورس ادانا بلتر بي احنا عايزينها والريزيستنس ارم ب 10. طيب هنكتب اللو برضو الافورت فورس times its arm equal resistance force times its arm. اهو كتبنا كل حاجه بالفاليو بتاعتها واحنا دلوقتي عايزين الريزيستنس فورس فهنقول هنا 3 times 10 equal resistance force times 10 هيبقى resistance force هتبقى equal what هنعمل divided على النمبر اللي جنبها اللي هو 10 فهتكون هنا الفاليو بتاعتي equal 3 times 10 divided 10 هتبقى equal 3. طيب احنا هنشوف اللي احنا عايزينه ايه. احنا بنجيب الفورس فهتكون اليونت بتاعتها نيوتن فهتكون الفاليو بتاعتي 3 نيوتن. طيب تعالوا نشوف نمبر سي. نمبر سي عندي هنا مدينا الافورت فورس الفاليو بتاعتها 4 والفورس ارم احنا عايزينها مديني باللتر سي والريزيستنس فورس 2 والريزيستنس ارم ب 10. هنكتب برضو اللو بتاعنا الافورت فورس times its arm equal resistance force times its arm وهنكتب كل حاجه بالفاليو بتاعتها تبقى 4 times force arm equal 2 times 10. احنا عايزين الفورس ارم فهنعمل divided على الفور اللي جنبها هيبقى الفورس ارم عندي 2 times 10 divided 4 equal 5 سنتيمتر عشان الارم دي distance فهتكون عندي بالسنتيمتر. طيب بعد كده نمبر دي عندي الافورت فورس هو مش مديني الفاليو بتاعتها هو مديني هنا الفاليو بتاعتها بلتر دي والفورس ارم 15 resistance force 6 والريزيستنس ارم 5. هنكتب برضو اللو بتاعنا effort force times its arm equal resistance force times its arm. اهو احنا عايزين الافورت فورس هنقول effort force times 15
equal 6 times 5. هيبقى الeffort force هنعمل divide على ال 15 اللي جنبها، هتبقى equal 6 times 5 divided 15، هتبقى equal 2 نيوتن عشان عندي دي force. طيب وبكده عرفنا ايه كل الحاجات اللي ممكن تيجي على اللو بتاعت ليفرز وكل البروبلم وكل اشكالها اللي ممكن تيجي على الجزئيه بتاعت اللو اوف ليفرز دي. مره هيطلب مني الافورت فورس، ومره مثلا ممكن يطلب الفورس ارم والريزيستنس فورس او الريزيستنس ارم. هيكون مدينا 3 فاليو وعايز نمبر 4 هنكتب اللو بتاعنا وبعدين هنكتب كل حاجه بالفاليو بتاعتها وبعدين هنشوف الحاجه اللي هو عايزها ونجيب له الفاليو بتاعتها. وقلنا اهم حاجه نكتب اللو وبعدين هنكتب النمبر بتاعتي واخر حاجه مش ننسى اليونت علشان اليونت ديت هي المهمه في البروبلم اللي عندي. وقلنا ان احنا عندنا الفورس دي بتكون اليونت سواء كانت ايفورت فورس او ريزيستنس فورس بتكون اليونت بتاعتها بنيوتن، والفورس ارم والريزيستنس ارم بتكون اليونت بتاعتها بالسنتيمتر. طيب احنا دلوقتي اخدنا اللو اوف ليفرز وعرفنا البروبلم واشكال الاكزامبل ممكن تيجي عليه. طيب دلوقتي بقى هناخد بوينت جديده عندي اللي هي law of levers and conservation of effort. يعني ايه؟ يعني عايزين نشوف الفيرست كلاس ليفر دوت بيعمل conserve الافورت or not. يعني ايه كلمه conserve الافورت؟ يعني بيعمل save الافورت ولا لا. يعني مثلا الليفر اللي انا هستخدمه ده بيوفر لي الافورت بتاعي ولا لا. يعني مثلا هيساعدني ان انا اعمل كاري للاوبجكت فروم بليس تو انذر بليس من غير ما انا مثلا اتعب او من غير ما انا اعمل افورت كتير ولا لا. فهنشوف كل حاجه الفيرست كلاس ليفر والسكند والثيرد، هنشوف الليفرز دي بتعمل كونسيرف للافورت دوت ولا لا. فهنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي ان law of levers and conservation of effort بيقول لي ان some type of levers conserve effort or has a mechanical benefit. يعني الحاجات اللي بتعمل conserve او بتعمل save للeffort دي بيبقى ليها benefit، بتبقى ليها function او بتبقى ليها importance بالنسبه لي، بتبقى مفيده بالنسبه لي. اما الحاجات التانية اللي ما بتعملش conserve للeffort دي طبعا انا مش هستخدمها، هيبقى ان انا استخدم my hand احسن من ان انا استخدم الليفر دي في الكاري بتاعت الاوبجكت. فبيقول لي ان في تايب تانية while some other type of levers don't conserve effort. فاحنا بقى عايزين نشوف دلوقتي التايب اللي بتعمل conserve للeffort والتايب التانية اللي ما بتعملش conserve للeffort. تعالوا نشوف اول تايب عندي اللي هو first class lever. بيقول لي ان احنا عندنا there are 3 possibilities which are يعني عندنا 3 احتمالات في الفيرست كلاس ليفر. اول احتمال عندي نمبر A بيقول لي ان الفورس ارم is shorter than resistance arm. يعني ايه؟ احنا طبعا عارفين في الفيرست كلاس ليفر ان الفولكرم بيكون between الافورت فورس والريزيستنس فورس. فهنا بيقول لي ان في اول حاجه عندي في اول ستيت عندي بيقول لي ان الفورس ارم اهي، الفورس ارم احنا عارفين ان هي الديستانس بتوين الفولكرم اللي هو عندي كونستانت هنا والافورت فورس. بيقول لي ان الديستانس دي is shorter than resistance arm. اهو من الشيب اللي عندي احنا شايفين اهو الديستانس بتوين الفولكرم والافورت فورس اهي، بيقول لي ان هي shorter than الديستانس بتوين الريزيستنس فورس والفولكرم اللي هي الريزيستنس ارم اللي عندي. طيب واحنا برضو من اللو بتاعنا عرفنا ان في inverse proportional او inverse relation between الeffort force والforce arm، وفي برضو inverse relation between resistance force والresistance arm. يعني ايه؟ يعني انا عندي لو الeffort force بتاعتي كبيرة جدا هتكون الفورس arm بتاعتي صغيرة، ولو الresistance force بتاعتي كبيرة الresistance arm بتاعتها هتكون صغيرة. فهنا بقول ايه؟ بقول ان انا عندي الفورس arm is shorter than resistance arm. يبقى ايه؟ هيبقى الفورس بتاعتهم العكس. يعني هنا بدل ما كنت بقول ان الفورس ارم shorter than resistance arm هتبقى الفورس ايه؟ هتبقى الافورت فورس longer than الريزيستنس فورس اللي عندي. فهنا بيقول لي ان الريزيستنس فورس is larger than the resistance force.
يعني ايه؟ يعني الافورت فورس اللي انا بعمله او بديل الليفر ديت هيكون اكبر بكتير جدا من الريزيستنس او الريزلت اللي طالع من الليفر دي، فبالتالي هي مش هتعمل اي سيف او كونسيرف للافورت ده. فبيقول لي so the first class lever in this possibility doesn't conserve effort or has no mechanical benefit. يعني في الحالة دي هي ما بتعملش اي conserve او save للeffort عندي، وبالتالي ملهاش اي benefit عندي. طيب تعالوا نشوف البوسيبيلتي نمبر بي، الحالة الستيت نمبر بي عندي او الحالة الثانية اللي عندي. بيقول لي ان الفورس ارم is equal to resistance arm. اهو الفولكرم بقى هنا هيكون في الميدل بالظبط between الافورت فورس والريزيستنس فورس، فبالتالي هتكون عندي الفورس ارم هتكون equal مع الريزيستنس ارم. طيب وبرده لما الاثنين يكونوا equal هتبقى برده الفورس الافورت فورس هتكون equal مع الريزيستنس فورس، فهنا بيقول لي ان الافورت فورس is equal to resistance force. طيب الافورت فورس اللي انا بديها اصلا الليفرز دي هتكون ايكوال مع الريزلت اللي طالعه لي او الريزيستنس فورس اللي طالعه لي، فبالتالي برضو هي مش عملت لي اي كونسيرف للافورت. فبيقول لي so the first class lever in this possibility doesn't conserve effort or has no mechanical benefit. ملهاش اي function عندي او اي benefit ليا. طيب بعد كده الستيت نمبر 3 او الحاله الثالثه اللي عندي او البوسيبيلتي نمبر سي، بيقول لي ان الفورس ارم از لونجر ذان ريزيستنس ارم. اهو الفولكرم عندي هيكون قريب من الريزيستنس فورس، فهنا هتكون الريزيستنس ارم بتاعتي شورتر ذان الفورس ارم بتاعتي. فهنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي ان الفورس ارم اللي هي الديستانس بين الافورت فورس والفولكرم هتكون لونجر ذان الريزيستنس ارم. طيب ولما هنا تكون الديستانس بين الافورت فورس والفولكرم هتكون لونجر ذان الريزيستنس ارم دي، يعني معنى كده ايه؟ يعني الفورس بتاعتها العكس، يعني هتكون الافورت فورس شورتر ذان الريزيستنس فورس. طيب الافورت فورس اللي انا بديها للليفر دي هتكون قليله كتيره جدا بالنسبه للريزيستنس فورس اللي طالعه لي، الريزلت اللي طالعه لي، فبالتالي ده الستيت الوحيده اللي في الفيرست كلاس ليفر اللي بتعملي كونسيرف اور سيف للافورت اللي عندي او ليها ميكانيكال بنفيت بالنسبه لي. فبيقول لي so the first class lever in this possibility conserve effort or has a mechanical benefit. طيب تعالوا نشوف، احنا دلوقتي شفنا ال 3 possibility عندي في الفيرست كلاس ليفر، وقلنا ان في اول 2 ستيت اللي هي لما تكون الفولكرم قريبه من الافورت فورس ما بتعملش كونسيرف للافورت اللي عندي، وهنا لما بتكون في الميدل برضه ما بتعملش doesn't conserve للافورت. اما لما بتكون الفولكرم ناحيه الريزيستنس فورس يعني الريزيستنس ارم شورتر ذان من الافورت ارم او الفورس ارم، هنا في الحاله دي اللي هتعملي كونسيرف للافورت. طيب تعالوا نشوف بقى التايب نمبر 2 عندي في الليفرز اللي هو السكند كلاس ليفرز. بيقول لي ان this type of levers always conserve effort or has a mechanical benefit. بيقول لي ان الكلاس ليفر دوت على طول is always conserve الeffort، على طول بيعمل لي عندي سيف للeffort او ليه mechanical benefit. ازاي بقى؟ تعالوا نشوف اصلا هو السكند كلاس ليفر اماكن الافورت فورس والفولكرم بيكونوا فين. بيقول لي هنا ان الفولكرم هيكون هنا في الاند بتاعه الليفر، وهنا الافورت فورس، وفي الميدل هتكون الريزيستنس فورس اللي عندي. تعالوا نشوف الفولكرم الريزيستنس ارم والفورس ارم عندي. تعالوا نشوف الريزيستنس ارم اهي اللي هي بتوين الريزيستنس فورس والفولكرم اهي الديستانس بتاعتها هي دي. طيب تعالوا نشوف الفورس ارم عندي اللي هي الديستانس بين الفولكرم والافورت فورس اهو دي كلها شايفينها. فمعنى كده ان الفورس ارم عندي larger than the resistance arm. طيب ولما يكون الفورس ارم is always longer than the resistance arm، ايه اللي هيحصل عندي في الافورت فورس؟ هيبقى الافورت فورس smaller than resistance force، فبالتالي الافورت فورس اللي انا بديها للليفر دوت هتكون اقل بكتير من الريزيستنس فورس، فبالتالي هتعملي فعلا كونسيرف للافورت او هتكون ليها importance او هتكون ليها benefit بالنسبه لي.
طيب تعالوا بقى نشوف الثيرد كلاس ليفر عندي. بيقول لي ان this type of liver always don't conserve effort or has no mechanical benefit. بيقول لي في كل الستيت بتاعته ما بيعملش اي سيف للإفورت او ما بيعملش اي كونسيرف للإفورت. تعالوا نشوف. طيب هنا ده الحالات بتاعتي في الثيرد كلاس ليفر بيكون الإفورت فورس هي اللي بتكون between الريزيستنس فورس والفولكرم. طيب تعالوا نشوف بقى الفورس ارم والريزيستنس ارم هتكون ايه. هنا الفورس ارم اللي هي الديستانس بين الافورت فورس والفولكرم اهو الديستانس اهي، وعندي الريزيستنس ارم هتكون الديستانس بين الريزيستنس فورس والفولكرم اهي. فمعنى كده ان دايما الفورس ارم دي بتكون shorter than الريزيستنس ارم. طيب ولما تكون الفورس ارمز دي shorter than الريزيستنس ارم هتكون ايه اللي هيحصل في الفورس بتاعتها؟ قلنا العكس. فمعنى كده ان الافورت فورس هتكون دايما larger than resistance force. يعني معنى كده ان دايما في الليفرز نمبر 3 او في التايب بتاعه نمبر 3 ما بيعملش اي كونسيرف او ما بيعملش اي سيف للافورت ده عندي. يعني معنى كده ان هو ملهوش اي ميكانيكال بنفيت بالنسبه لي. يبقى احنا دلوقتي قلنا ال 3 type of livers. قلنا ان احنا عندنا في ال first class liver ان في type منها وفي state منها بتعمل conserve للإفورت والمعظم ما بيعملش conserve للإفورت. طيب وفي الكلاس نمبر 2 او السكند كلاس liver دايما بيعمل كونسيرف للإفورت او بيعمل سيف للإفورت ده عندي. والثيرد كلاس ليفر دونت كونسيرف إفورت ما بيعملش اي كونسيرف للإفورت. طيب دلوقتي بقى الليفرز اللي ما بتعملش كونسيرف للإفورت دي احنا مش هنستخدمها؟ لا طبعا. قال اللي هي ليها بنفيت تانية غير ان هي بتعمل سيف للإفورت. فبيقول لي هنا in all the third class liver and some of the first class liver don't conserve effort or don't save effort are benefit in other things as يعني هي ليها أهمية تانية غير ان هي بتعمل سيف او ما بتعملش سيف. بيقول لي بقى ايه هي البنفيت بتاعتها. اول حاجه بيقول لي ان هي بتعمل increasing للديستانس، بتعمل increase الديستانس بدل مثلا ما انا بعمل كاري للاوبجكت اللي معايا دي من ديستانس قليله، لا هي بتزود لي الديستانس بتاعتي. تاني حاجه بتعمل increasing للسبيد، بتخليني ان انا اعمل كاري الاوبجكت دوت اسرع. بعد كده بتعمل افويد للدينجرز. قلنا ان احنا مثلا لو بنعمل كاري لهوت اوبجكت مثلا فروم بليس تو اذر بليس، الليفر دي بتساعدنا ان احنا هنعمل افويد للدينجرز. بعد كده نمبر 4 عندي بتعمل accuracy in accuracy in performance. يعني انا مثلا لو بعمل كاري لحاجات مثلا tiny او very small، زي مثلا انا لو بستخدم بعمل chemical experiment او بعمل حاجات صغيره جدا، فهي بتكون البرفورمانس بتاعتها بتكون اعلى. تمام. وبكده هنكون خلصنا الليسون نمبر 2 بتاعنا في اليونت 1.